الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وارحمه يا رحمن يا الله اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.